السلام عليكم احبابي، كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا رب العالمين. اليوم شاركتكم بعيد ميلاد ديال القناه، عامين هذه باش حليتها. شكرا لكم وعلى الدعم ديالكم اللي ما عمرني غادي ننساه. شكرا بزاف. غندير معكم كيكه ديال الارقام كما كتشوفوا، سهله ماهله بلا قوالب، خاصه بهاد الانواع ديال الكيك. يعني بشي حوايج عندنا في الدار نقدروا نصاوبوا بهم حاجه زوينه نفرحوا بها روسنا. مثلا كما درت انا عامين هذه باش تحت القناه. شكرا احبابي. دابا دوزو معايا نحضروا هاد الوصفه اللي هي سهله ماهله، كنظن اي وحده غتنوض ديرها دابا. يلا شكرا، فرجه ممتعه. المقادير ديال الكيكه ديالنا كتسالي عندنا 6 ديال البيضات حجم وسط، واحد شويه ديال الملحه، كاس ونص ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت، وكاس ديال ترايبي او ياغورت حمر حيت انا بغيت نديرها في الغوز، وعندي واحد لاغوم ديال الفريز باش نعزز اللون ديال الكيكه، وخماره من فئه 20 غرام او 3 ديال الخمارات كما كتشوفوا هي 20 غرام ديال الخميره. الدقيق ما نقدرش نقول لكم، انا غادي نشوف 4 الكيسان 5 الكيسان على حسب الخليط غادي نشوف. باش ما نطولش عليكم الفيديو، راني فصلت الصفار على البياض، طلعت البياض فوق او النيج، غنخليه هو الاول باش ما يقص لياش الصفار. عندي هنا 6 ديال الصفار ديال البيض، غندير شويه ديال الملح تصحيح الذوق طبعا، وغندير السكر سنيده، غادي ناخذ واحد نص معلقه هكا ديال لاغوم، وغادي نخلطها مع رايبي. منها غتعطيني اللون، منها غتعطيني النكهه. راه شفتوني ما درت لا فانيلا حتى شي حاجه. غنبقاو نزيدو الدقيق ونديرو درجه منخفضه باش ما يطرش علينا الدقيق. راه الدقيق ديجا مغربل، دابا غادي نغربل ديك الخماره. ضروري ما نغربلوها حيت شي مرات كتكون لينا هكا مكوره مع البرد باش ما يبقاوش هاد الكركوبات في وسط الكيك. بعد ما حصلنا على هذا الخليط بحال هكذا، ما هو خفيف ما هو خاسر، حيت غادي يزيد يخفف مع ابيض البيض. غنبقاو نزيدو ابيض البيض بشويه. في هذا الاثناء غنكونوا تنسخنوا الفران ديالنا. هذا كيك عادي ماشي بحال لاجينواز، كيكون الفران عالي الحراره في الاول. ملي كنرميو فيه الكيك كنقصوه على 120 درجه. كنهزو داك الخليط لتحت يكون شويه ثقيل. خص ما يبقاش يبان داك ابيض البيض كله يتخشى مع العجين الاول. صافي دابا مزيان. هاد العجين غادي نفرقوه على 2 ديال الليمون. غندير هاد المول الداير العادي، وغادي ندير هاد المول الطويل. نحاول نديرو الحرف باقل ماشي بالمواد. دائما كنهز يدي الفوق مزيان. كنشوفوا شي فقاعات هنا كنحاولوا باش ما يجيوناش لداخل الفراغات بزاف، كلهم كنتكم هكا بالكيردون. راه ما تنخبطوها ما حتى شي حاجه، حيت هذاك الهواء اللي بغينا حنا بغينا يكون فيها باش تكون هي مهويه ومفشفشه من الداخل. صافي كندور على التقيبات كلهم، ندير بحال ديبول هاهم كما كتشوفوا. غنخشيهم في الفران تيطيبوا ونرجع معكم ان شاء الله نكمل الفينيسيون.
الكيكه ديالنا بعد ما طابت، هما الكيكات بجوج كيجيو سبونج. غادي نقطعهم ان شاء الله وندوز معكم. باش ما نطولش عليكم الفيديو، انا حيدت هاد الحاشيات كاملين وهاد السطح اللي تيكون في الفوق وكنقسموهم على جوج بحال هكذا باش نصاوبوا الرقم جوج بدون قالب. غادي نشدو دابا هاد الدائره هادي، غادي نشوف بحال هكايا. مثلا ها هو النص، غادي نقطعوه هكايا. عاوتاني ها هو النص، غنحاولوا ناخذوا الربع. ماشينا بحال هكذا. دابا غادي نديرو على سطح العمل وغادي نبدا ننظف فيها. كنت طربت الكريم فريش، راه كلشي تيعرف يطلعها. غنخليها بيضه. بالنسبه للقمع انا ما بغيتش ندير هاد المشرشف، غادي غير هاد السامبل يجيو بحال لي بابل زوينين. غادي نسقيها دائما في اطار رايبي باش تجي نفتيه. هي رفتيه اصلا، غير تجي نفتيه اكثر. كنعرفوا الكيك ملي كيجي فاز كيجي بنين وزوين. نحاولوا ما نوسخوش سطح العمل لان هاد البلاطه باش غتقدم. ملي كملنا الطبقه الاولى غادي نديرو الطبقه الثانيه بشويه بحذر. نحاولوا نحطوه بغينا باش يبقاو باينين هذوك لي بابلز تما. نعاود نعطي واحد السقيوه خفيفه برايبي. هانتوما كما لاحظتوا معايا راه ساهله، ماشي شي حاجه اللي هي معقده ولا صعيبه، وكتعطينا لي في ديال الارقام مثلا ديال المناسبات اللي عندنا، يا عيد ميلاد يا كل واحد والمناسبه. انا كما شفتوا معايا راه كنحتفل بكم بالعام الثاني ديالي لفتح القناه. كنتمنى ان شاء الله تستمر بكم. اختاريت ندير هذا اللون الزهري اللي زوين، يجعل ايامنا كلها زهريه وورديه يا رب. من بعد ما كملتها من الفينيسيون ديالها كما شفتوا، عندنا بزاف ديال التشكيلات على حسب كل واحده شنو عنده. انا عندي هاد لي بونبون، عندي شويه ديال اوريو، انا عندي هاد لي غاموف ديال روزبيري مع البلوبيري، شويه الشوكولات، القريعه ديال النوتيلا. المهم داكشي تيبقى على حسب اختيار اي واحد. غنبداو نحطوهم هكذايا. عندي وريقات ديال الورد هما نزين بهم. طبعا هذا ورد طبيعي. الورقات ديال الورد راه حساسين كما تنعرفوا. صافي ما تبقى ديال الورد كنديرو بحال هكا في الجناب. وبهكذا كنكونوا كملنا لاطاكس ديالنا ديال الارقام. كنتمنى تعجبكم الفكره، طبقوها. الى فيديو اخر.